لاباس عليكم؟ كيف بقيتو؟ مزيانين هانيين بخير وعلى خير. واش مبروك عليكم هذا المولد العزيز الغالي، يدخل عليكم بالصحة والسلامة يا ربي، والخيرات والتيسير والرزق ان شاء الله. ها انتم مع خالتكم رحمه، حنا شطبنا الدويره كاملة، كنت كنشطبها. سمحوا لي ما كنبينكمش وجهي، بلاتي شوية وندور الكاميرا. سمحوا لي. ها انتم جمعنا القلقل الكسيبه، الكسيبه شوف الزبد، الكسيبه راه ما كاينش بحالها البنات النساء الغزلان. ها المصلح اللي كنت كنجمع به هذه الغابة هذه، كنقولوا لها بغرته، مصلحة بغرته الغابة. المهم هذا الحجر هنا عندنا الرقيق، هذا ما نقدرش نجمع هذا الزبل، هذا الكسيبه خص منه واحد الحجر رقيق. هنايا غنجمع هذه البلاصة اللي ملبسه اللي عندنا فيها شوية السيمه. خلاص هانتم كتشوفوا معايا العزاز الغاليين، هذا باش نخرب نجمعوا باش نهبطوا من الغرسه تحت الارض ديالنا، كنغبروها دابا حيت الشتا غيجي ان شاء الله بحول الله. وهذا التراب عندي هنا مشيخ، نص ديالو باقي شيختو، النص باقي خصني نزيد نهرسو بالصبا ونزيد نشيخو. واحد الكيزان داخل بحال اللي طاحت الطريف ديال التراب، نولو نحلكو انا والوالدة، نملسوه ونحنكوه ونبيطوه. هي الامور. شدوا بها خالتكم رحمه كاملة نظفتها هما العواشر المولد. سقيت ماما هذه مشات من السوق مسكينه، دعوا معاها التسبيع وتجي دغيا، دات شي فليلسات شي تقدير. المهم العزاز ديالي، العيد كنخصو نكوز مع الوالدين، ها هو يا خور كنعملو بحال عرمات، ها هي خور شميت ترشوري الشرقي. خلاص ونجمعو نهبطو نعملو في البرويطه ونخليوها. هانتوما هذه كاملة غنشطو ان شاء الله حتى هنايا. OK العزاز ديالي، هنايا صافي عاود كاينه الكراب هنايا، عندنا العائلة عاود ساكنين. المهم ما عندنا غرض، ماشي الموضوع هذا ديالنا. OK العزاز ديالي، الشغل ناضي، خالتكم رحمه. الناس اليوم العيد تقوم تخمل البليسات، تخمل هذه الكتيبة اللي عندها كتيبة، اللي ما عندها شي تبقى شغل الدار. الفليس ديالي ها هو عندي ندخل ان شاء الله. ها انتم جمعت هذه البلاصة كاملة باش نعيد عليها ان شاء الله. تجي اختي ان شاء الله توريا، تحية ليها. لميا ما غتجيش الا طلعتوا على هي نهار شحال ديال ما تبارك الله جبت صبنت، الله يسمح لي ربي، صدقت على الوالد. ها هو الفليس ديالي وقدامه المهمات ديالو، هو مربوط ان شاء الله يا ربي. سمحوا لي على الدنيا مرونة، قولوا علينا حنا الناس دراويش، ناس البادية هما هادو، حنايا الناس متواضعين متبسطين بساط على قد الحال، ما يقوش عليا ولا. المهم خصو يعجبكم الفيديو. واش مريم راها الوساخ ولا شحال داك الشيء، الكسيبه فيها الخير، الوسخ الكسيبه الحيوانات كامل فيها الرزق، كله غبر هذا كله خير. من بعد كيلقى البقوله تبارك الله، هذا الغبر هذا شو الدار اللي فيها الكسيبه فيها الرزق، فيها القطوط فيها الرزق والخير والتيسير. او حنايا ماشيين مع على قد الحل، فهمتي؟ الله يرزقنا ويرزق العباد غير الصحة والسلامة، ما خصنا والو، الدار ديالنا عند الله. العزاز ديالي الغاليين، خاليكم معايا وتابعوا الفيديو ان شاء الله. غادي نذبحوا ان شاء الله عند عمي محمد هذاك الفريراج ونجيبوا الرغيف، راه ما دركتشي الشرقي، ما عنديش كيفاش نعدلو. انتم كتعرفوا التعديل ديال الرغيف ديالي في الكانون، راه ما شاء الله هي ما شاركت معكم شحال من مرة، اختي كانت غتعدلهم لي في الدار، ايوا ما شكات عليكم، راه طاحت على واحد الرجاج اللي مقصح شويش، قالت لي اختي ما نقدرش نعدلهم، حاول تجيبهم لك الوالدة من عند صاحبتها اللي كتبيع في السوق، حتى اختي déjà كانت كتبيعهم حتى هي شحال هذه واحد الوقت، دابا كيمرض كيعيا كي هذه، الله يحسن العون على حسب الظروف، واخا ما كاين مشكل. الوالدة ما يجي ان شاء الله تجيب لي شي 10 ولا 15، انا قلت لها كمل الفلوس وجيبهم بلا ما نكلف عليك انت، ما نتعداش عليك، جيبهم لنا ونعملوا عليها فليس ان شاء الله. الا كتب الله، لا كتب الله ما كرهناش تاكلوه معايا وتكونوا معايا العيد الدراوش. الله يرحمكم الوالدين وشكرا وبزاف بزاف كاع اللي كيتبع الفيديو خصو مريم ويتفرج حتى النهاية كنشكرو، اللي ما كيتبعوش حتى هو كنشكرو، والله يهدينا للخير وكل قول بسامحه. والعواشر مبروك عليكم وعلى الامة سيدنا محمد كافة اجمعين خارج الوطن وداخل الوطن. خوتي العزاز ديالي اللي كنبغي لهم الخير والسعادة هما وليداتهم والحباب ديالهم، امه سيدنا رسول الله كافة اجمعين. وشكرا شكرا شكرا بزاف. يلا خليكم يسمعكم الله ينسخف كل الله يحسن العون. هاد القيله هاد شهر الصعيبه، دخول شهر 10 كتكون قاصحة بزاف. هانتم العزاز ديالي، ها القشع، سمحوا لي انا خصني نبين لكم وجهي. ها القشع اللي غسلت، ها التخمين اللي كملت، كلشي هبطتو، هيدا دويره كاملة كاملة خملتها كاملة كملتها. هادشي اللي كاين عزيز، ما خبات عليكم والو. فريرج دابا غادي نديه دابا ان شاء الله نذبحو. ها انتم ها هو فين هو مربوط عندي مربوط. سيقت هاد المجرى ديما كلها ان شاء الله. ها انتم حكيتها كاملة بالماء ونشفت وسيقت. هذه هي الفيلا اللي دخلتكم رحمه. انا واش كنغسلو ندوشو شي حاجة، خليكم معايا وتابعوا الفيديو تنمشي نذبح فيه ديالي ان شاء الله ونجيبو. وهي هذاك اللي نجيبو على ندرك نريشو على نوجدو الليل ان شاء الله يا ربي مع ديال الوالدة. ناس شوية ونمشي. ها القشيعات ديالنا، ها انتم شفتوا القشيعات فينهم عندي، خصوني دابا غندخلهم. تحية خوتي المغاربة فيما كانوا عزازين وغاليين عليا. بكم باش كنوصلوا، بكم باش كنطلعوا. لهلا يخطيكم عليا، خارج الوطن وداخل الوطن، احلى متتبعين عندي في حياتي. انت ديما مقيدين. ها هما الزبل ديالنا، حاشاكم جمعتو دويره. قولوا لي برافو، تحية الناس الحادقات، ما عندي معمرين. تابعوا الفيديو. خليكم الحباب ديالي. تحية لمريم ونيمها الغاليه، عطاتني الفروج واعر، المهم باش ندبحوه. ربي يخليها لي ويخلي لكم ديالكم الناس، والله يرحمهم في هاد العواشر. عملوا بها الزرده ان شاء الله الميلود. هانتم قبلوا عليا وقبلوا على الفيديو ديالي. تحية لكم كبيره، وسمحوا لي بزاف كاع الناس اللي كتوحم واللي مريضه وخيره عندها وحقها في الجنة ان شاء الله. ما كرهتش تكونوا معايا في هذا المجمع الحبيب الميلود، تاكلوا معايا هادشي اللي قسم الله الفرج ديالنا. قيقيق يلا، قيقيق قيقيق الزين. يلا بسلام عليكم العزيز ديالي. فيديو اخر، vlog اخر ان شاء الله بحول الله. نتمنى لكم السعادة في حياتكم وفي حياة وليداتكم ان شاء الله. نذبحوه نوجدوه هنا الليل ان شاء الله ديال الوالدة، ونديرو كديسه وتجي اختي واخرى ما تجيش ان شاء الله. اخوتي العزاز، نتلاقاو في شي vlog اخر. bye bye، الصحة والراحه، عيدكم مبارك.